وش اسم امك؟ عبد الله. ام عبد الله. انا اسم امي منيره. وش اسم امك يا ولد؟ همك تقول انا افتخر بامي وانا ترى اسم يعني. يا عبد الله خفا والله ما لقيتها فيه، والله نزلت من عيني صراحه. الرجال يستحي من امه. اي والله انت استحيت من السماء. الرجال اللي قدامك ترى ما يستحي مني، لا عند صغير راس ولا كبير راس، ولو اعرف اني بيستحي مني يوم من الايام تبريت منه. تدري انا مترقد جندي اول، امي معلقه الرتبه حقتي. لهم شرف. رجال يستحي من امه هذا ما هو رجال. ما اللي جابك الا امك، ما اللي شلك بطنها الا امك، ما اللي احتواك الا امك، ما اللي رباك الا امك. الحد الجنوبي ما اللي عليه رجال، ما اللي جايبهم اماتهم ولهم الشرف، واللي معلقين ارتبهم اماتهم. الرجال ما يستحي من امه، ترى الرجال يستحي من امه هذا ما هو رجال. واعتبر انه ناقص من عندي ومن عند المجتمع كله، الا كان واحد سفيه ويطبطب له. في السفيه قد سمي سفيه والله ثم والله لو ادري انه بيستحي مني يوم من الايام اني اتبرى منه. ليش؟ انا ما تبريت منكم، انا شليت وانا ربيت وانا اعطيت. ابغى احصد الثمر، انا ليش اربي؟ ابغى الثمر، والثمر راح احصده فيما بعد تكبر. المشكله اللي حصلت له شوك، هذا زي اللي يتخلى منه من البدايه، اتبرى منه واريح باقي عمري. هذه رساله لك ولمن يسمعني، سواء انزل سواء ذكر اللي وده يبغى يسمعها ما يبغى يسمعها بكيف. هو مخير العاقل خصيم روح. والسفيه هذا لا يشفع ولا ينفع زي ما قلت لك، لا شافعني في الاخره ولا بنافعني في الدنيا. اول شيء الفائده. ايش بعد زمني حط قصيده في امك. يا رجال انا ابغى فعل، ما ابغى كلام وراء الشاشات، ابغى فعل. اقول لك شيء عشان تنهبل. الخال محل لب، وانا قطعت خالي عشان امي، عشان بس قال روحي كذا، قلت انا وش اخو محمد ضغطت.